الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد سبحان من برأ الناس وعمهم بالإحسان وخص المسلمين منهم بنعمة الآخرة ودخول الجنان الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا وهادينا ومرشدنا مخدومنا معصومنا مقصودنا محمد عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين وقال الله سبحانه وتعالى في موضع آخر لكل أمة منسكا جعلنا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام وقال الله عز وجل في موضع آخر فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وقال الله عز وجل في موضع آخر يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه وأعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: أيها الناس قولوا هكذا: اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بعدد من صلى وصام. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: سئل عن رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: يا رسول الله ما الأزاحي؟ قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إن هذا سنة أبيكم إبراهيم، أو كما قال محمد صلى الله عليه وسلم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: بسم الله على نفسي وديني، بسم الله على أهلي ومالي وولدي، بسم الله على ما أعطاني الله، الله ربي لا أشرك به شيئا، وأعز وأجل مما أخاف وأحذر، عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل شيطان مريد ومن شر كل جبار عنيد، فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. فقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: أيها الناس قولوا هكذا في الدعاء: لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين، أسألك موجبات رحمتك آمين، وعزائم مغفرتك آمين، والغنيمة من كل بر آمين، والسلامة من كل إثم آمين. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا داء إلا شفيته، يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا ذو القوة المتين، يا ودود، يا ذو الجلال والإكرام، برحمتك نستغيث. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، فاذكروني يذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. एक मर्तबा तकबीर पढ़े। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, वल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, वलिल्लाहिल हम्द।